السلام عليكم اخوان. اليوم عندنا واحد المشكل في هذه رونو كليو. المشكل ديالها هي ان فيها واحد الصوت فاش كنفرانيو بالفران كنسمعوا واحد الصوت كيعطينا واحد التغرغيره مجهده شي شويه. فاش قلبنا لقينا بان خصنا لي فيريدو يتسونجا. هادو هما لي فيريدو، السمك ديالهم انت فين مشى كيتقادا. هذه غير واحد الجهه اللي باقي فيها واحد شي شويه ديال هاد لا غارنياتور. هادي غادي نشوفوا الجهه الاخرى هي اللي تقادات فيها بزاف. هذه هي اللي تكلات. ها الحديد كيتوشي لنا في الحديد وفرعت لنا لي طومبور. هي اول حاجه كنجيو فاش كنلقاو هذا المشكل كنقلبوا هاد لي سيلندر واش كيتمشاو. هذا كيتمشى، هذا كيتمشى مزيان. غنزيدو غادي نقيوهم. وواحد القضيه غادي ندوزو نديو هذوك لي طومبور يترابطاو حتى هما يتدريساو. ها هادو دابا كنمشيو كنديوهم كيتدريساو، كنديوهم عند مولتور ولا عند صحاب لي فيريدو، زائد كنبدلو لي فيريدو. هما هادو دابا لي فيريدو هما هادو. شتي الفرق لا غارنياتور وهذا الشيء كيتكلو. البلان اللي كيخصو يكون في هذا الشيء كل 30,000 كيلومتر كيخصك تقلب الرويضات ديالك لداخل. عندك لي بلاكيت لي فيريدو لي سيلان بلوك لي روتيل، هادو كيتقلبوا في كل 30,000 كيلومتر. كتمشي عند الميكانيسيان عندك 10,000 كيلومتر كدير فيها الفيدونج و 30,000 كيلومتر كدير فيها اونتروتيان جينيرال. هذا ما كاين. غنركبوا هذا الشيء ونكملوا معكم الفيديو. هذا هو المونتاج ديالها. نهزوه نركبوه في بلاصتو على هذا الشكل هكذا. شي اخويا هشام الصحة صعيب باش شيخي مصطفى باش يكون قدامك مريض. كنديروا هاد الفرانات هادو جايين هكذا هكذا كيشوفوها. كتجي كتركب هذا كذا كتشد هاد البان صافي كدير لها نجيبو هذا هنا. دير هذا هكا، دير هذا هكذا صافي. ها هو هذا الريكلاج ناضي كيبقى لنا هنا. الله يسخر. هذا تبكو صافي الله يسخر.